ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الذين يبلغون رسالات وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما जो बयान करेगा ना और तकलीफ करेगा बस उसी को फोकस करना है ना। ये देखो यहाँ सब कुछ आ रहा है। يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا يا
बहुत अच्छे माशाल्लाह बहुत هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما माशाल्लाह لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر बहुत खूब माशाल्लाह सुभान अल्लाह فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله